واش عقلتوا على هذا الفيديو اللي كان خرج في 2009 ودار واحد الضجة كبيرة واحد الوقيته ديال واحد عارضه الازياء مكسيكيه كانت كتغوت وكتقول شي هضره ما مفهوماش وكتصدم، وفي ذاك الوقت بزاف ديال الناس اعتبروها مسطيه. ¡Comieron humanos! ¡Asquerosidad! ¡Comieron humanos! Yo no estaba enterada de nada. Yo había, o sea, los asesinatos sí. اليوم من بعد ما خرجوا الملفات ديال قضية جيفري إبستين واللي فيها أكثر من 3 المليون صفحة ووثيقة، ودوك الوثائق تذكر فيهم أسماء وشخصيات كبيرة في المجتمع والعالم، بزاف ديال الناس ولاو كيرجعوا لذاك الفيديو وكيطرحوا واحد السؤال واللي هو واش ممكن تكون هاد عارضة الأزياء كانت كتهضر على شي حاجة وقعت فعلا في الجزيرة؟ ومن بعد ذاك الفيديو ما معرفش اشنو وقع ليها بالضبط، وطبعا هادشي مازال فيه الغموض بزاف وما كاين حتى شي تصريح رسمي كيأكد او كينفي هادشي اللي قلت. وانتوما اشنو الراي ديالكم في هاد القضية؟